انا يما لحقت لواحد المرحلة تاع سن الياس، بالعربية كول ولا رحت، كول ولا رحت بابا بوي، فهمت؟ تسمى خلاص. ويما فاش فيها عفسه عيانه، كي طيب لك حاجة ما نحبوهاش طيب بزاف بزاف. تسمى كي تسقسي يماك تقولها يما واش كاين فطور، لا قالت لك عدس، ما تزيدش تعاود تسقسي حتى نهار ثلاثة، خاطش اليوم عدس، تفطر تعشى تفطر تعشى تفطر تعشى تفطر تعشى تفطر. من قوة ليك شغل اللي حباتك تاكل العدس ما تحطوش في الفريجيدار، ولا ما تحطوه في الفريجيدار، تخليه في ال cuisinière ثماك روح كول، سخن direct على التير. هذا ما كان خاوتي، مانيش انا نتقعر على الماكلة وانت ما تحمدش ربي. وكاين عباد صاحبي دوك يجي هذاك العباد هذوك صاحبي، كاين عباد ما عندهاش واش تاكل، تاك تقعر على دس، ريقل روحك، نصيحة كاخ. خاوتي نقول لك باللي العدس شغل ما نحبش العدس. كاين حاجة رخيصة على العدس وبنينه، رشته بنينه. انا ما ديرليش رشته، يما ما تحبنيش نفرح. يما عندها واحد ال programme تاع ماكله، تقول راك في الكونتين تاع ال lycée، هذه هي، تقول راك في المطعم تاع ال lycée وخلاص. الحد زباكيتي، الاثنين مقارون، ثلاثة عدس، الأربعة لوبيا، والخميس حريرة. فهمني شنو نقصد؟ كي يكون عندها زعما طوماطيش وبصل وكذا، ما تنسبيريش زعما طيب حاجة بنينة. ارحي كول ولا روح بابا بوي، كول ولا روح بابا بوي. هذه هي، وراني نعاني خاوتي. اليوم الرابع بالعدس، العدس راهو يهدر، كي راني نغزر في العدس راهو يهدر.